الثانية هي نوت سوبيريور اللي لابد أن يكون يتفاعل كما كل عام. هذه المسألة الثانية. المسألة الثالثة هي مسألة الأكلة الجماعية والمطاعم الجماعية اللي لابد أنها تفتح، خاصة يوم الأحد. هناك عدد من المطاعم الجماعية اللي قدمنا فيها قامة كاملة لابد أنها تفتح يوم الأحد خاصة. وهناك بعض الكليات الأخرى مثل HEC قرطاج، مثل فاكولتي سيون جوريديك ريانا 10 ديسمبر، ايزيا ريانا، قرطاج درمش، هذه لابد أن توفر لها أكلة جماعية في القايلة. هذا المطلب الثالث. أما بالنسبة للمطلب الرابع وهو مطلب المنحة الجامعية، لابد أن تقدم للطالب يعني الطالب الراسب بمعدل، يعني صاحب معدل 8 معدل وهو طالب راسب لابد أن يتحصل على المنحة الجامعية للسنة الثانية. كان قبل هو أنه يتحصل على 40 كريدي، لكن هذا فيه ضرر كبير للطلبة. ونعرفوا أنه قليل من الطلبة اللي تلقى عندهم 40 كريدي وما وصلوش لعدد محترم كمعدل، يعني ما وصلوش ل 10. لذا أرينا أن المطالبة دي شرعية ومطالب قابلة أنها تتحقق في قريب عاجل. توجهنا إلى وزارة التعليم العالي على وقفة تشجيع، ومن ثم يعني طلعنا فوضى مع السيد رئيس الديوان. على أثر المفاوضات مع السيد رئيس الديوان تحقق مطلب 8 كمعدل للحصول على المنحة الجامعية بالنسبة للطلبة الراسبين، لكن هناك مطالب أخرى لم تتحقق، فعبرنا عن يعني دخولنا في اعتصام للسيد رئيس الديوان. لكن مفاجأ بعد دقائق من بداية الاعتصام بالسيد رئيس الديوان يتصل بالأمن ويعلموا يقول له أنه هناك طلبة في الوزارة لابد من طردهم. هذه العقلية قلنا نظن نحن أبناء الاتحاد العام للطلبة وأبناء الجامعة التونسية أن هذه العقلية قد ذهبت مع ذهاب النظام البائد، مع ذهاب بن علي ميليشيات بن علي. لكن مفاجأ بقوة أمن تدخل علينا، نتفاوض معها، نتناقش، نوضح الفصول القانونية التي تضمن وجودها لدى القانون العالي، نستحضر يعني بمحضر معاينة من طرف عدل منفذ وبحضور ذو طبة. لكن قوة الأمن تصر وتقوم بالحشد، تجيب لنا 3 باكيت خصوص سيارات يعني من نوع مازدا، وتجي وتدخل بعدد يعني فوق 30 شرطي، فيهم أكثر من 20 شرطي كابولية يعني وجوه مغطية، سب الجلالة، سب الوالدين، الضرب، الكفوف. الأمين العام تكسر خشمه، خونا تيسير بوقيبة ساقه تقسمت، خونا نفطي يعني من تتكسر، واخوتنا تكلاهم متيسر يعني من الكفوف من الضرب المستاب. هذا عيب، هذا ما يليقش. الوزارة اليوم تحترم نفسها، الوزير يحترم نفسه. على اثر الشيء اللي صار الكل قمنا اليوم بوقفة تشجيع امام وزارة التعليم العالي منذ الصباح لإعادة الرد ورد الاعتبار للاتحاد العام للطلبة، اضافة الى يعني رد اعتبار الاتحاد والتمسك بحصولنا على التأشيرة القانونية من أجل العمل القانوني، وننتظر اعتذار من وزارة الداخلية ومن والي تونس ومن السيد وزير التعليم العالي. هذه هي المطالب، وسنواصل النضال لأسف طالب الطلبة. شكرا لك.